السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أحب العرب للثلاث لأني عربي والقرآن عربي وكلام أهل الجنة عربي. يا حضرة الرئيس الحفلة ومقدم الحفلة الميمونة وسماحة الحكام وزملائي الأعزة وإخواني المسابقين والمستمعين من الصفوف المختلفة، أهنئكم تهنئة مباركة وأرحب بكم ترحيبا حارا من صميم قلبي، وأشكركم على حضوركم في هذه الحفلة المباركة. بارك الله في حياتكم وشكر جهودكم الجبارة وجعل الجنة مثواكم. وإن من المواعظ والفرح والسرور لأن أشارك في هذه الحفلة المباركة، وإني كنت أمامكم لأن أخطب خطبة وجيزة حول موضوعي المحدد عن أهمية اللغة العربية. أيها المستمعون الكرام، إن اللغة العربية لها منزلة رفيعة ومكانة سامية في نفوس المسلمين، وهي أشرف اللغة وأعلاها وأكملها وأبقاها، وهي اللغة التي اختارها الله لدين الإسلام، وهي لغة القرآن الكريم كلام الله عز وجل، لأن قال الله تعالى في كلامه المجيد: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وهذا يدل على شرف هذه اللغة ومكانتها العالية، وبدون إتقانها والتعمق فيها والاطلاع عليها لا يمكن فهم القرآن والسنة جيدا. أيها الأخون المحبة، إن اللغة العربية ليست لغة العرب فقط، بل هو لغة أكثر من 400 مليون إنسان في العالم، وهي لغة الدين والعلم والأدب والحضارة. لا يصح أن يقوم الإسلام إلا به، ولا يصح أن يقرأ القرآن إلا باللغة العربية. وقراءة القرآن ركن من أركان الصلاة التي هي ركن من أركان الإسلام، ولهذا قال النبي عليه الصلاة والسلام: أحب العرب للثلاث لأني عربي والقرآن عربي وكلام أهل الجنة عربي. وقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: تعلموا اللغة العربية فإنها من دينكم. وقال الإمام ابن التيمية رحمه الله تعالى: فإن نفس العربية من الدين ومعرفتها فرض واجب. وقال الإمام الشافعي رحمه الله تعالى: على كل مسلم أن يتعلم باللغة العربية ما بلغه جهده. وانطلقا من هذه الأقوال أيها الأخون المكرم، فيجب علينا أن نهتم باللغة العربية ونجتهد في إتقانها ومعرفتها، وكذلك علينا أن نسعى بكل قوة لنشر هذه اللغة العربية في العالم. أخيرا أشكر كل ساهم من إقامة هذه الحفلة المباركة، وكذلك أشكر كل من حضر واستمع. اليوم أكفي بهذا القدر، وإلى لقاء قريب بإذن الله، وأترككم برعاية الله وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله.